للهادي يا ريحانة بضلوعي شوقك يكبر، ما أملك أكبر منه بس كلمة الله أكبر. كل سائل يسألني عنك يا غنوة حيدر، بعيوني يلقى جوابي حبك وما يتغير. حبك أحضنه بجفني، جفني ويا حبك يسهر، يجي لو فورات أمالي تروي لي حلم الأخضر. وعيوني كل ما تغمش كل ما حبك تكتر، عاد احسب الشم مرة والناتج يتقرر. واحسب بعالم صدر كم نبض قلبي، كل نبض لا وانت تعبر عن حبي. قلبك ما حبك يجري